القصيدة الأولى إلى حمص، حيث الرؤيا واضحة كالموت والرصاص، وحيث الشعر نوع من الخيانة والعجز. حمص لحظة قبل القصف، لحظتان بعده. وتلفت البارود حوله، أين صدر الطفل حتى أفهمه، والموت بينهما تأله. أفهمه ما أكرمه، في حمص يعرف كل موت صاحبه، ويشده الشهداء من ياقاته. هيا تعال اصبر دقائق ريثما أنهي مراسيم القذيفة. كل النهايات الجميلة قبلنا كانت سخيفة، كل الحكايات التي تروي جمال الأمهات الصابرات على القضاء هنا هراء. لم تروا جرحا بحجم مدينة، الجرح أجمل ها هنا. الحزن أصدق، الحزن أصدق والبكاء، والجرح أنقى كلما عرى نزيفه. كل الحكايا كاذبة، كل الكلام هنا عيون عاتبة. عتب هنا كل الكلام، والراحلون إلى الحقيقة والسماء الآن قالوا نحن ابتلال الورد بعد القطف بالدم الحرام. نحن انطفاء مدينة تحت الركام، في جوقة الموت الأنيقة والرصاص الحلو نخترع الأغاني والموسيقى. كل حزن في بيوت الناس نشعله حريقا. لحظة هي لحظة، هي طلقة متنا، إذا يلد انتقامك نفسه ويشق ما بين الرصاص طريقا. لا تخبر الشرفات والأطفال والورد المخبأ في الخدود عن المدافع. لا تخبر الشرفات والأطفال والورد المخبأ في الخدود عن المدافع أو عن القمم التي عقدت. فقط قولوا لهم نحن ابتلال الورد بعد القصف بالدم الحرام. نحن انطفاء مدينة تحت الركام. نحن اشتعال الروح بعد الموت أو وسط النشيد. هل من مزيد؟ لا تخبروا أحدا بميعاد القيامة، واكذبوا في الوقت متسع لميلاد جديد. في الوقت متسع لميلاد جديد. شاعر بهاء السيوفي من برا الجامعة. مساء الخير يا أخي. طيب ماشي. نبدأ بهاوية. طبعا طريق الألفين يبدأ طريق القبلة الأولى يبدأ ب1000 هاوية. دعها تسير كما هوت، دعها تراق بكبسك البيضاء، واقبض ما استطعت إليه تقييد الوثاق. دعها وكن عذب القوافي حين تشرق بالعناق. هي لحظة أو لحظتان من التوجس، ثم تعتاد الحياة توجسا من أن يصالحك النعاس، ومن قبائل تشتهيك نساؤها ويصدك الحراس، من وجع يطول، ومن فم يزن الكلام ولا يقول، ومن عروق لا تطيق دما، ومن شبق يضيئك. دعها لكم أحسنت إذ كانت تسيئك. واقسم نصيبا من نصيبك في المحبة المساء وللقصيدة والرفاق، فلعلها تغري القبائل بالتوحد حين يقسمها الطلاق، فتظل وحدك يا ابن أمي أجمع، وتظل واحدة بمفردها، فلا أشياء تشبهها سوى لغة تضمدها بفيك وتصطفيك، تموت فيك فيصطلي منها مريئك. دعها تجئك مطيعة بسواه ما كانت تجيئك. كنا كزهرة ياسمين وأختها، تتفتحان على تراب ناعس، وتمرغان جدائلا في الأرض توقظ شكلها، وتفت في قلب الحصاة كأن صبحا وانسكب. كلتاهما في شوقها بندى ثقيل مسها بالأمس شيئا وانسحب. كنا نشابه بعضنا حينا، فلا هذه تجاوب صمت جارتها،
والأخرى تغار على شذاها أن يضيع على الدروب وفي المسالك. كنا وما زلنا كذلك، ما كان سهما من خيال، لم تكن أضغاث أحلام. وكلتا الوردتين هناك آتت حبها ضعفين، وانتكست على أوراقها قمرا يغازل نفسه، وجها يطرز حاجبيه من التعب. كان الصباح يدر فاكهة، ولكن المساء هناك ألمع من ذهب. هي صفحة للذكر، أقضية لتجريد المشاعر من نبوءتها، احتمالات تجوز ولا تجرب، ثورة كبرى وأرض نائمة. وجهان للتاريخ في زمن غياب الريح عن وعي السفائن، واحتقان الورد في أكمامه، وكلاهما يودي لسوء الخاتمة. والأفق مغر كالتماع الكأس في مقل العيون الصائمة. هي شهقة حبلى بكل فرائس الدنيا، تجيء على اندفاع الماء صوب الماء، أو تغدو على خدر العروش بما احتوت. ترخي لموج البحر ساعدها العنيف، فلا استراحت ساعة لتلوذ من ثقل الكلام، ولا على الخد انطوت. دعها تجئك مطيعة، دعها تسيل كما هوت. أنا كمان عندي قصيدة اسمها هاوية. أقول أنا كتبتها، يعني كنت ظننت إني مررت ب5 سنوات وأنا أكتب الشعر، فكتبتها به. أقول منذ اشترحت القافية، منذ اشترحت القافية، منذ ابتدأت الرحلة البلهاء، صحراء على الصحراء، ماء فوق حزن الماء، شعرا عاشقا لفم السماء، وزنبقا في داوية. منذ اشتهيت بأن أكون حديقة أو غيمة أو موعدا في غيب امرأة تجمع رمل أيامي لتذروني يداها العافية. منذ احترفت الخطل، منذ احترفت الأرض في خطو السماء الحافية. منذ اشتهيت بأن أقول قصيدة وأرى عباءات المجاز، وأرى انفناءات البيات على تباريح الحجاز، وأرى قروح الروح في روحي، وألقى رعشتي وجها لوجه، وأسير نحو النفي طوعا كي يعود الشعر منه. منذ اشتهيت بأن أرى ضعفي عيانا شاخصا ودما مراقا، كفي تمر على سماواتي طباقا ثم تنثرها على الرمل احتراقا. منذ اشتهيت بأن أكون الماء في لغة الجفاف، ألا أخاف، ألا أبيع عيون طفل دون أن أدري بحانات السلاطين الخراف، ألا أساوم في الرصاصة والهتاف، ألا يكون الشعر إلا الدم، إلا الحب، إلا الحزن، إلا رحلة الجوعى وزيتون القطاف. منذ اكتشفت بأن هذه الأرض قنبلة مدورة وليست سنبلات خضر. منذ اكتشفت بأن في قلق القوافي همهمات القبر. منذ اكتشفت بأن حول الأرض هاوية تسمى الشعر. منذ ارتحلت إلى القصيدة صار قلبي مولعا بالهاوية، بل صار قلبي الهاوية. ويجيبك يا أول قصيدة طريقك واحدة وأنت كثير. واحدة وأنت كثير. بكأسك أو فلست أبل ريقي، بكأسك أو فلست أبل ريقي، أخوضك رحلتين بلا رفيق. أجيئك لابسا صمتي حدادا، وصوت أبي يزمجر في الطريق، فلا وجه يلم تأملاتي ولا حرج على وجع الأنيق. خرجت بليل صحرائي وحيدا، أعد الرمل من همي وضيقي، أرى الكثبان تعدو كالصبار، وجمر الشوق يغلي في العروق. سبتني العادلات فطبت قسرا، ورحت ألوذ بالحرف الرشيق. أبيت تعقلا وأطلت سعي، كراع ضل عن خطو الفريق. أنا وجع تلبس ألف نجم توزعه على إبلي ونوقي. أنا شوق اللآلئ لاصطياد، وصياد يصلي للشروق، وتاريخ يسجله خصومي، وسر ليس يكتمه صديقي.
أنا ما لا يدور سوى برأسي، وما إن تسمعيه فلن تضيقي، شفاهك أوجع الأحزار رصاصا، وقلبي ضالع بالمنجنيق، وجوعي دق في قلبي قيودا لتختلط المشاعر بالدقيق. أجيئك كامتضاء الموج موجا، كدمع القاف، كالحرف الطليق. أجيئك من عيون الناس مني، أجيئك من عيون الناس مني، ومن عطش الزهور، من الرحيق، من الحرب الضروس، من السبايا، ومن زمن التجارة بالرقيق. ولست أصوغ أبياتي دعاء، ولا أبغي بهن إلى الفسوق، ولكن كي يصون الماء وجها تهلل بالصدوع وبالشقوق. فمن لي حين تجترحين شكي، ومن لي بالرياح وبالبروق، ومن لك من شقي أعجمي يناغي الطير في البيت العتيق. فمن لي حين تجترحين شكي، ومن لي بالرياح وبالبروق، ومن لك من شقي أعجمي يناغي الطير في البيت العتيق. إذا سنرد أيدينا ونمضي كما يخشى الغريق يد الغريق، نضيق بنا ويبقى لي عزائي بأن لم ألق غيرك في طريق. السلام عليكم. جو الغارمين. هذا عبد الغني تركي. تركي شرفنا. يعطيك العافية. لا قول طيب مين؟ إلى عناوين. ابدأ طريقك حيث يبتدئ الطريق. سافر بعيدا يا صديقي. كن أي شيء، بيت شعر، طائرا أو وردة ولدت فباغتها الحرير. وارحل بعيدا عن كلامي، عن سمائي، عن نضوب الناي في قلبي، وعن كربي الطويلة. أنا لم أكن إلا مراياك الجميلة، أنا لم أعد ذكراك. أخطأت الطريق، وضعت في إلى الأبد. لم يبق من أثواب رقصتنا سوى ثوب الجسد. أدمنت هذا الوجه بي، وجه تطارده ظلال الجائعين، مدينة للمتعبين، أصابع الغضب النحيلة في أكف الطيبين. لا شيء يشبهه ولم يشبه أحد. صوت من الحرمان إن غنى سيحنقه البلد، هذا البلد. إني تعبت من السكوت ومن عذابات القصيدة. إني تعبت من السكوت. مدن تموت وأنا على الأطلال أرقب مبعث الموتى إلى المدن الجديدة. وأنا على الأطلال أبكي في خفوت، وأنا على الأطلال تذبحني امرأة. لا شيء يشبه أن يضم القارب المنسي يوما مرفأة. لا شيء يشبه حزن من قبضت أصابعه الحقيقة ثم غادره البريق. فارحل بعيدا يا صديق، في القلب متسع لأغنية سعيدة. قلها وغادر. من قال جنتنا بعيدة؟ لكنما في الليل يهدي العاشقان. أنا الوحيد، أنا الوحيدة. لي فيك ما للبحر في الميناء. يا أنت يا وطنا على استحياء. لي فيك ما للبحر في الميناء. يا أنت يا وطنا على استحياء. يا قامة النحل العراق، أنا فتى في السعف خبأ لي الغرام سمائي. إن هز جذعك ساعدي فالساقطي، وليلتقي الإعياء بالإعياء. ممدودة كف المهاجر للقرى، والراحلون بغير ما أسمائي. وأنا وأنت مدينة وغريبها، ما أشبه العشاق بالغرباء. ما أقرب البحار من تابوته، ويد الغريق إلى بكاء الماء. ما أجهل الحطاب يحسر صوته ويضيع مملكة من الإصغاء. يا رحلتي ودمي وصبري بعدما عمي السراب وبعثرت أنوائي. يدك انطفاء مخيم
ويدي صبي تائه يا أول الأشياء. أنا أجيئك عاتيا لو مرة رمل الطريق ينوح تحت حذائي. أنا أجيئك ممطرا لو مرة حرس الخليفة يسرقون شتائي. أنا أجيئك والمسافة بيننا مزروعة بالموت والأشلاء. من كربلاء إذا أجيئك حافيا وكذا الحسين أنا سأشهر لائي. سأقول ما ألقى البكاء بأعيني وأسر خلف يمامة زرقاء. وألم شحذ قصيدتين وأختفي فالأرض أرضي والسماء سمائي. لا حق للشعراء في أشعارهم، لا حق للشعراء في أشعارهم. سرقوا القصيدة من فم الشهداء. نصوص من سفر البلاء. أرجوحة في دمي تهتز كالجرس، كأن روحي لا تقوى على النفس. أكلما ارتج صوت النسر في شفتي تعلقت بجناحي أذرع الحرس. يا مدخما بجنون الكأس تملأها بالدمع حينا وحينا بالدم النجس. يا حادي الفرس استهوتك غرته والنحس منعقد في جبهة الفرس. ما كنت عيسى لأحيي النفس إذ هلكت ولست نوحا لأبني الفلك في اليبس. وليس تفهمني الأقدار مظلمة ولا رمى الطور في عيني من قبسي. كم مهجة قصفت من مأمن حذر ما كان في القول حرف غير محترس. وكم جدار تعرى من ملامحنا وكم مآذن تكوي الفجر بالنعس. لا الأرض تشكو إلى فذ فيحرسها إن أوجعتها خطى كنعان في القدس. عجائز نحن يحكي الماء قصتنا في رحلة الموج من شام لأندلس. سنكون في الترحال وزنا زائدا ينسل منا القول رجعا عائدا ويكون منا الدرب أبعد ما يكون. سيكون طعم الورد مرا في دمي وأظل أستجدي ورودك تسلمي ويسيل مجرى الدمع خلا في العيون. ستنور الفصحى الطريق ونظلم ونسير فوق عقولنا إذ نعلم. ويكون مد وانحسار للمياه يكون طين مثل وشم في الجباه. يكون خوف دائم سيكون ما سيكون. وحبيبتي ترخي ضفائرها على كتفي وتسرح أو تميل ويزيدها خجلي جمالا. وحبيبتي يبتزها قال وقيل. وحبيبتي ابتعدت شمالا قالت لأول مرة ودعتها والدمع فوق الخد نيل. سيردنا عن بعضنا جو سياسي ثقيل. سيكون ليلك يا أخي ليلا طويلا كاملا في العين إلا أنه في القلب ينقصه رحيل. وحبيبتي غاصت أصابعها بشعري تزرع الأحلام في المقل الصغيرة كفتاة خادمة القصور تشد مئزر أمها وتشير في لهب إلى تاج الأميرة. وحبيبتي أدركتها كانت لآخر مرة صادفتها تدنو وترسم في يدي عينا تلمح للهوى ويدا تصفق للذخيرة. اليوم فرصتنا الأخيرة. والآن والأجواء هادئة وموج البحر يمشي في شوارعنا يبلغ كل سارية سلاما. والريح تلهو في مدامعنا وتسرق من خواصرنا الحسامة. قد أصطفيك عن الحلال وأشتهي فيك الحرام. لو كنت أدري أن هذه الأرض صماء لما أرسلت ناصيتي شهيدا كنت علقت القصائد والكلام. لو كنت أدري أن هذا مقتلي ما كنت قد أسرفت في شربي وسكري. كنت خبأت المعتق والمدامى شكرا لكل دقيقة كذبت علي وأوهمتني أنني بشر تماما. ستظل أرض الله يا أرض الله ونظل نثمل دون خلق الله يا الله. يا وترا يشج العين معقودا على القطبين يعزف في مجال الأرض منفردا على الكون الجميل. ويا غموضا بالغ الأوصاف يا سأم الكواكب في الطواف ويا ثبات الغيم المطر الثقيل. ويا مزيج العنف والقلق المؤقت باديا أو خافيا في مقلة القائد. يا حائطا من جانب واحد. يا مخرجا حرجا لإنصاف الدخول ويا انتقام الكرمة الشماء
من حجم العقول، ويا شموخ معجزا في شكل قامات النخيل، ويا وضوح الحلم، يا شكلا لصوت الناي، يا قمرا يشل خطاي، يا فرط الحساب المستحيل. أكفنا مرفوعة وجباهنا تطوى بعقدتها الشغاف، ولنا من الأرض الصغيرة كل هذه الأرض إلا ما يحدده سلوك الجاذبية والغلاف. 7 عجاف يا حبيبة أقبلت من بعدها 7 عجاف. نحن الذين تصالحت فينا المروءة وانعدام الوزن، في جسد تكاتفه ارتجاف. نمشي على سلك من اللغة الأصيلة أعزل الطرفين أرفع مرتين من الصراط المستقيم. سميت باسمك إذ بدأت فقلما أتممت ما بدأت خطانا، واستعذت بماء وردك في دمي من كل شيطان رجيم. فأنا أحبك حين ينتبه الجميع، وأنا أحبك عندما لا أستطيع، وأنا أحبك حين ترصدنا الخطى ويقول عني الأهل قد جن الفتى ويثور أهلك، وأنا أحبك مركبا أو كوكبا أحتار أي خطاه وأسلك. لا شيء مثل حبيبتي، لا شيء مثلك. أقول أود المجيء إليك فهل تسمحين؟ أود الجلوس على مقعد الظل عندك، أرهقني حر هذا الطريق وأتعبني المشي وحدي طويلا، فهل تسمحين؟ فقير أنا، ما معي من عطايا السماء سوى الأمنيات، ووجه شغوف بحبك لم يعطني الغيب غير الأغاني وغير السؤال وحزن القصيدة، لم يعطني غير جرح دمشق وطوق من الياسمين، فهل تقبلين؟ وإن عشق البحر ربان عشق عجوز فهل يقبل البحر؟ هل ستحب السماء أنامل طفل أتى من زحام الطريق وسار على الماء كالأولياء وفجر أحجاره ألف نفع وشق قطين الفؤاد ببعض الحنين؟ أود المجيء، يداي مدائن شوق وقلبي طريق طويل طويل. أنستك نارا وطورا وبرد المساكين قاس علي، فهات يديك أضمد روحي وألقي بشال على كتفي يهدهد خوفي عليك وبرد اغترابي إليك، وألقي عصاك لتلقف سحر القليل. رأيتك تفاحة من خلود ورنة عود وباب ذهول، رأيتك وحدي، رأيتك في لجة المستحيل، فهل يقبل البحر؟ تفضل. نقطة ثانية، أقول هام الطريق، هام الطريق وأورقت أحجاره، يا شرفة المحبوب ما أخبار. كويس البيت يعني. هام الطريق وأورقت أحجاره، يا شرفة المحبوب ما أخباره. ضدان يا ليلى الكلام وحبنا، وكلاهما في الشك توقد نار، وكلاهما أرخى عباءة حزنه لتضيء في أحزاننا أنوار. لليل مذ مس القصيدة سره، وله إذا مس الهوى أسراره، ولنا الغرام البحر يغرق نفسه، فمتى سيسكن بحره بحار؟ ومتى ستنطفئ النجوم جميعها ليغازل القمر الجميل مدارها؟ ومتى أقول أنا وأنت حبيبتي فيضيق في عصم الكلام سوار؟ للشاعر المخبوء تحت عمامتي صوتان، أحلام الهوى ودواره، وبحزنك المنساب كالسياب يغفو ليله لتخونه أقماره، ولشالك الملقى كنهر قصائد جاء الغريب أنا وشالك دار. نصفان يا ليلى ملامح وجهنا يتعانقان وللزمان جداره، نصف يطارد نصفه فتشير لي
أن المحيط يضيء في قراره. يا لعنة الأنفاق، أجل موتنا. يا شرفة المحبوب، ما أخبار. وأنا أستاذ الشاعر نبيل الخطيب تشاركينا. 3 سنة وش صار؟ النص الأول: صباح، شوارع مصفوفة بانتظام، وأرصفة لاكتمال النصاب يصادر منها الزحام رصيفا، وفجر يطهر ما أهرق الليل من دمنا،